الله الرحمن الرحيم. هنحل بعض الأسئلة اللي بتقيس المستويات العليا من التفكير لدى الطالب في مادة العلوم تانية إعدادي على درس خصائص الموجات الصوتية. السؤال الأول: علل شدة الصوت عند إطلاق عيار ناري عند قمة جبل أقل من شدته عند سفح جبل. شدة الصوت عند قمة جبل أقل من شدة الصوت عند سفح جبل، لأن شدة الصوت لها علاقة بكثافة الوسط. عند قمة الجبل كثافة الهواء صغيرة، إذا شدة الصوت تبقى صغيرة. عند سفح الجبل كثافة الهواء كبيرة، يبقى إذا شدة الصوت كبيرة. يبقى إذا تقل شدة الصوت عند القمة لنقص كثافة الهواء. يبقى لنقص كثافة الهواء عند القمة، حيث أن شدة الصوت تقل بنقص كثافة الوسط. السؤال اللي بعد كده: احسب طول الموجة التي تحدثها شوكة رنانة تهتز في الهواء إذا كانت نغمتها متفقة مع النغمة الصادرة عن عجلة سافار التي تدور 1800 دورة كل دقيقتين، علما بأن عدد أسنان الترس 34 سن. عندي عدد الدورات وعندي الزمن بالدقيقة أحوله بالثانية، 2 في 60 يبقى 120، وعدد أسنان الترس 34. هنجيب تردد النغمة هيساوي عدد الدورات في عدد الأسنان على الزمن بالثانية. إذن 1800 في 34 اللي هي عدد الأسنان على 120 اللي هو الزمن هيساوي 510 تردد، يبقى بالهرتز. طيب لام هتساوي عين على ت من القانون اللي هو عين بتساوي ت في لام، إذا اللام هتساوي عين على ت. سرعة الصوت في الهواء 340 على التردد 510 هيساوي 67 متر. السؤال اللي بعد كده: إذا كان عدد أسنان أحد تروس عجلة سافار 50 سن ويدور 300 دورة في الدقيقة الواحدة ليصدر نغمة معينة، فما عدد الدورات التي يدورها ترس آخر في دقيقة ونصف ليصدر نغمة لها نفس التردد إذا كان عدد أسنانه 60 سن؟ هنجيب التردد، ما هو الاتنين متساويين في التردد. عدد في عدد الدورات في عدد الأسنان على الزمن هيساوي عدد الأسنان 50 في عدد الدورات 300 في دقيقة واحدة يعني 60 ثانية هتساوي 250 هرتز. طيب جبت التردد بتاع الأول هو التردد بتاع التاني، إذا هنجيب عدد الدورات بتاعت الترس الآخر. عدد دورات الترس الآخر هيساوي التردد في الزمن بالثانية على عدد الأسنان، تردد 250 في الزمن دقيقة ونصف إذا 90 ثانية على عدد الأسنان 60 هتساوي 375 دورة. السؤال اللي بعد كده: احسب النسبة بين تردد نغمتين مختلفتين صادرتين من عجلة سافار خلال فترة زمنية واحدة، إذا علمت أن عدد أسنان ترسي العجلة 60 و80 سن، وعدد دورات كل منهما خلال زمن التجربة 80 و90 دورة على الترتيب. الزمنين بيساوي بعض، يعني زين 1 بتساوي زين 2.
عاوز ت واحد إلى ت اتنين. ت واحد هتساوي ده الواحد في س واحد على زين، اللي هو عدد أسنان الترس في عدد الدورات على الزمن. وت اتنين هتساوي عدد الأسنان، عدد الدورات في عدد الأسنان على زين اتنين. زين ديت بتساوي زين ديت، إذا ت واحد على ت اتنين هتساوي عدد الأسنان بتاع الترس الأول في عدد الدورات على بتاعة الترس الأول على عدد الأسنان بتاعة الترس التاني في عدد الدورات بتاعة الترس التاني، هتساوي عدد الأسنان بتاعة الأول 60 ودورات 80 على التاني عدد أسنانه 80 والدورات 90، هتساوي 2 إلى 3. إذا ت واحد إلى ت اتنين بتساوي 2 إلى 3. السؤال اللي بعد كده، الشكلان المقابلان لموجتين صوتيتين، احسب النسبة بين شدة الصوت في الشكل واحد إلى الشكل اتنين. الفرق بين الشكل واحد والشكل اتنين سعة الاهتزازة. دي سعة الاهتزازة بتاعتها 2، ساعة بتساوي 2، وهنا هو سعة الاهتزازة بتساوي 4. عاوز النسبة بين شدة الصوت. طبعا شدة الصوت بتتوقف على سعة الاهتزازة أو مربع سعة الاهتزازة. كلما زادت سعة الاهتزازة زادت شدة الصوت. طيب هنجيب ش واحد إلى ش اتنين هتساوي ساعة واحد تربيع على ساعة اتنين تربيع. ساعة واحد باتنين أس اتنين وساعة اتنين بأربعة أس اتنين، يبقى 4 إلى 16، يعني 1 إلى 4.